دزت نقاد بيت نعس هنايا مع الصباح، حليت لي الشرجم ديالو، خرجت ناموسيه ديال جود، درت المخدات حتى هما يتشمسوا. هنا البارحة نقصت عليا الخدمه، حيت مؤخرا وليت كنقسم الخدمة باش ما تجينيش كثيره، وفي نفس الوقت عارفه مع التربية كيبغي تهزي، يبغيك توكلي، كيبغيك تعطيه وقت، ماشي بحال ملي تكوني ديال راسك راه كتديري شغل تتسالي على خاطرك. هنايا كيف ما قلت لكم حيدت عليا الحيوطه ومسحتهم مزيان، زعفتهم، درت لهم واحد الفركه، يا سلام. شنو بقى ليا اليوم؟ بقى ليا غير ناموسيه ن aspirer ها صافي، ندوز جفيف على الارض، لان الارض كنت حاكه خاوية الماء ديال بصح. درت نيت sous-sol العميق في الدار كامله. المهم انا الدار كاملة كل بحال الصالون خصصت له وقيات، بيت التلفازه تا هو وقيات، بقى لي دابا بيت نعاس. المهم هنا الليلة قبل انا غادي نشارك معكم كيفاش كانت هاد البلاصه. المهم بغيت نكمل معكم دابا عاد نرجع معكم البارح. هنايا البنات صافي قديت هادشي اللي كنستعمل. هنا البنات بغيت نشكر لكم هادي، عرفتي زوينه، المزيل العرق، الريحة ديالو زوينة ديال المانيا. هادي سمحوا لي، هادي ضروري تكون عندك. الثمن ديالها 35 درهم، الثمن مناسب. هادي ما وافقتنيش انا، ماشي اي مزيل عرق كيوافقني، هادي زوينة. والبنات ضروري يكون عندكم هذا. وشنو ثاني؟ هادي زوينة بالنسبة حتى اللي عنده الوليدات هكا، الثياب ناضت فيك حبوبه دغيا كتديرها هكا من الفوق كتحيد، تا هو ضروري الحرق. انا كينفعني هكا في الفران كنتحرق كندهنو بحال هكا، كنت كنكذب، هذا تا هو زوين صافي. المهم انا نحاول ندوي لكم على الحاجة اللي زعما زوينة. صافي حتى هادي صدقات ليا، دابا كنت شاركتها معكم، كنت خديتها من SHEIN، صدقات ليا زوينة صافي. هذا ما كان صافي، حتى هذا كلشي كان مرون. المهم انا غادي نشارك معكم هاد البلاصة، درتها غير les parfums. انا شنو وقع لي راه البارح حتى قاديت هادشي ويتحلوا لي المجوره كاملين وتشتت لي هادشي كامل. هنايا هاد المجر تا هو قاديتو معاكم، تا هو راه نتوما ترون حيت من طاحو حتى هادشي تزعزع. المهم هنا درت هداك الشيء اللي كنستعمل، واخا بعض الخطرات شي حويجات كنساهم صافي. هنايا داير تويشيات. هنا بغيت نشارك معكم هاد البزيطمات، هادشي كاين هذا وكاين هذا. بلاتي مع كنصور بايد وكنخدم بايد، بلاتي نشارك معكم. هذا هو الاول، عرفتي زوين كيجي انيق في الهزة. بالنسبة لهذا باقي كنقلب ليه على شي sac يكون كبير يجي معاه. هذا راه marron، هذا ال marron زوين، marron هو كيبان حتى gris، ولكن هو مباشرة كيبان بحال نقول لك gris مغلوق. كل واحد كيفاش يبان ليه هذا اللون. وكاين هذا بالنسبة لشانيل عندي ليه sac الكبير، تنشاركو معكم بزاف. هذا صدق ليا زوين، عرفتي منين حتى هو عندي صدق زوين. هذا كنهزو غير مرة في مرة، يعني ما كنستعملوش هكا يومي، دايرة زعما بزيت اليومية. هذا راه خديتو من عند جوهره شوب، راه دايرة فيهم برومو، وراه دايرة راه شاركت معكم فيديو، راه دايرة برومو بزاف الحويجات، وفي نفس الوقت غادي يدخل لنا جديد. راه قالت لي هاد اليومين غادي يتقدى، وقلت لها من تقدى يعيطي لي نصور البنات الجديد، قالت لي انت الاولى صافي. هنا غادي ندوز ن aspirer الناموسيه وندير جفيف هكا البيت نعاس. انا البنات يبان لكم مخليه شوية من ال papier، حيت بعض الخطرات كتخسر لك الحاجة كتبغي تلقاي ليها خوها، اللهم ديما نخلي واحد شوية بحال دابا حتى في البيوت وفي الصالون عندي واحد شوية هكا، لا قدر الله قطع. دابا نوريكم انا جود اشنو دار ليا في بيت التلفازه، رجعوا لي حالته، كان مازال باقي ديك الساعة صغير، القى قالس كنعارفو مشى للحيط بدا كيهبش صافي. انا غادي نبدا. المهم هاد الشميعات زوينين هكا في الليل، ما تنبغيش نشعل الضو على جود، كنشعل غير على تنشعل هادو، راه عندي جوج. المهم انا هاد الشمع راه كنشري منه بلا والي، والسجاد. كيخسر ليا. حتى هادي راه هرسوها ليا، هادي هرسها ليا جود، وهادو كيساليهم ليا. راه عندي جوج بحالها، ما عرفتش فين دايراها. المهم صافي البنات، البيت نعس رجع 5 5. صافي قديت درت هاد ال couvre-lit هنا، درت هاد ال vase الا خلى لي السي جود. صافي البلاصة راه شاركتها معاكم. مجوره هنا الحل البنات، المجوره باش ما يبقاوش يطيحوا ليا. المهم هذا راه كانت خشات لي واحد اللعيبة فيه لداخل، راه كنتسنى حتى يجي رجل المهمة الصعبة باش يحلوا ليا ويخرجوا كامل، عاد نجبدوا داكشي اللي طاح. وقع ليا في هاد المجر وفي ال coiffeuse الاخر. كيف ما شفتوا معايا درنا واحد اللويحه صغيرة، هيا تبان لكم حتى هنايا راها صغيرة. حاولنا بحال طلعناه من القدام شوية على اللور. صافي انتما كيف ما شفتوا معايا ما بقاش طاحوا ليا. كان واحد المرة طاحوا ليا حتى على جود، بقى كيلعب فيهم وهما يطيحوا عليا كامل، حفظوا الله. صافي. بالنسبة للاخوات، اللوح صدق ليا زوين. المشكل في المجرة هو هذا، راني حليته. صحيح ما تقشر ليا ما والو، وحتى هذه سقات ليا زوينة، حتى الناموسيه سقات ليا زوينة، ها فيها ال rangement راه تبارك الله راه كتهز ليا. صافي هذه باش زوينة تمسح هي، ما كاين احسن من الخشب. انا ان شاء الله قلت هذا غنخليه للجاد وندير شي حاجة زوينة. انا كيعجبني الخشب، غير هذا ديبانينا به وكحتى هو راه دابا في la mode. دابا المرحلة الاخيرة اللي بقات ليا اسمحوا لي هي التعطير. المهم هنا خديت هذا ديال الاطفال، produit ديال الوليدات الصغار ديال الحوايج، ريحته زوينة عجبتني. قلت ان هاد الرشاشه عمرتها بالماء وغندير نقيطات من هادو. عرفت واحد الريحة يا سلام. هذا كان جابته لي صاحبتي، هذا ديال برا، ما عرفتش واش كيتباع هنا ولا لا. نعم واخ. وهذا زوين صافي غندير ليه نقيطات ونرشو. عرفتي واحد الريحة البنات، عقلوا عليه ولا لقيتوه خذوه. المهم انا غادي ندير رشاشه خفيفة وفي نفس الوقت غادي نحل الشرجم. عرفتي واحد الريحة واو. غنديرو حتى فوق الزرابي. اصلا اسبيغيت كلشي دابا ما كايناش ريحه الغبرة، واخا شوية غادي تولي. وندير هذا. صافي دابا انا غادي نحل الشرجم ونخلي البيت نعس يتهوى شوية ونسدو، حيت حدايا انا النجار، داكشي علاش تيدخل ليا داك النجاره رقيقه. والبنات كيف ما تنقول لكم دائما الخاميه، حيت ما تيحركها البرد كتدخل معاه حتى هاد الريحة. صافي انا الشميسه كتدخل عندي، انا في الشتاء كتدخل عندي الشمس اكثر ما في الصيف في بيت نعاس مع كدور. هاي دابا نخليه يتشمس وشوية نسد. صافي هنا البنات بقيت شاركت معكم حتى شي حاجة. بعد ما ساليت بيت نعاس تغدينا ونعست واحد شوية، لان السي جود ولا كيسهرني مابقاش كينعس ليا بكري، حيت دابا كينعس. دابا راه نعس، حاولت اني زعما ما نعسوش ما بغاش، بقى كيبكي. دابا راه ضربها بواحد النعسه. صافي خديت واحد القهيوه رديت بها المجاج. انا قبل كنت عجنت الورقة، قلت ان شاء الله غدا ندير التريد ونقسم عليا الخدمة، قلت نحيد عليا الورقة دابا وغدا ان شاء الله تبقى ليا غير النصب. صافي هنا درت حتى وحدين كبار باش نشربوا بهم ال goûter. صافي انا غادي نقاد حتى المهم اللي درتها نتوما معايا البنات. صافي هنا كملت الورقة ديال التريد. المهم حنا هنا في اسفي كنقولوا التريد، كنقولوش الرفيسه. صافي تبارك الله دايرة كافيه. صافي هنايا باقي عندي الروينه، ما غسلت حتى شي حاجة حيت سالا ليا ال produit، يلا نمشي نجيبو. صافي غنمشي نتسخر نجيبو عاد نجي. المهم حنا درنا ال goûter، طيبت داك المسيمات وطيبت حتى القليه. جاتني حتى واحد صاحبتي حضرات معانا، شربت معايا اتاي. صافي انا هذا نخليه تيبرد عاد نجمعو. صافي مشيت هنا خديت هذا ال produit، لقيت عنده جديد، ماني شفتو شي محل. المهم هذا ديال اسبانيا، قال لي راه زوين. المهم قال شي 260. وعاود زدت هاد الجفاف حيت كنت خديت واحد نيت في ال gris ال toilette اعزكم الله، وقلت ناخذ واحد اخر باش مني يفزق هذا ندير هذا. وهنا اخيرا حتى انا شريته. دابا مؤخرا غادي تكونوا لاحظتوها عليه ضجه. المهم حتى نجربو ونشوف نيت واش كيستحق ولا لا. هذا تا هو عنده كان هذا ما تيكون غير في بيم، mais دابا حتى الهرايه والحوانت ولاو كيبيعوه. هذا حسبوا لي ب 23 درهم. المهم انا غادي هنا راه كنت درت ليه هكا داكشي علاش فيه الكشكوشه. نجربو ونرد لكم الخبر. المهم هذا باش نغسل المواعين ديالي، وهذا كيف ما قلت لكم خليته للطواليت. هنا كاول تجربه نديرو هذه ديال الطاجين. سقط لي زوينة، كنت خديتها من عند صاحبتي كتجيب داكشي ديال وجده، ما تخسرت لي ما والو. اما ديال هنا غير تاكلهم. المهم انا نخليها هنايا بما كملت المواعن ونشوف واش زعما يستحق الضجة. صافي البنات انا غادي حكيتها غير بالشبيكه. المهم باينة النتيجة، بقات هاد البلاصة ما عرفتش مالها كحلة. ندير ليها دي جيكس. اما هي شوفوا كيف ما شفتوا معايا كي كانت كي يعني بلا حكان بلا والو، غير بهادي. صافي هنا غادي ندير صافي هادي ندوز على جيكسا. هانتوما شفتوا يعني كاين الفرق. صافي غادي نخليها تقطر. صافي غادي نرشو حتى هنايا فوق ال potager. بلاتي انا جات عندي شيماء. زعما فيها شفتو كي دايرة فيها شبيكه. صافي انا غادي اصلا هادي راه توسخات شحال وكدرت ليها شي لعيبة. المهم انا غادي نضيعو ونخليه. هنايا قلت واقفة وجدت معايا واحد الكيك. هنايا شفت واحد الحيلة قال لك دير زبدة، دير خطيات هكا ديال الزبدة دايبه من الوسط باش تجي الكيكه طالعه ويجي داك الخطيات بيض. المهم بحال الكيكه ديال المخبزات. انا جربتها معكم شوفوا واش كاين ديالها. هنايا قلت تصبح ليا الفطور وفي نفس الوقت جودي ديها مع goûter. صافي الكيك ديالي هو طاب. المهم داك القضية ديال تكون زعما الزبدة هنا الوسط ما خرجاتش، واش la faute في كيكتي ولا فيهم همايا. المهم انا كيف ما جات معايا نخليها تبرد. دابا هذه بغيتها للصباح، انا خلاتها تبرد على خاطرها. هادو كانوا هنا حولتهم حتى هكا جاو منظر زوين. المهم هاد الفوطه كنمسح فيها ايدي انا ملي كتزبل حاجاكم حتى اللوحة. المهم هذه تومة ديكور. صافي هذيك كيف ما قلت لكم غنغطيها حتى تبرد. الكوزينة ديالي 5 5. صافي كل حاجة في بلاصتها. انا دوزت حتى تجفيفه، وهذه ديال التليفون كنحيد عاد كنصور. صافي كلنا بينطاري خشيتو تما كاين. صافي مسحت هنايا كلشي حتى هادي راه مسحتها. صافي الكوزينة غادي تصبح عندي هي هذيك. ما شاء الله احساس زوين. الله يفرح كل محرومة يا ربي عندها بنيه. المهم حنا بغيت نشارك معكم واحد الفكرة ديال العشيوه ساهله مهله. هنا كنقلي ديال الفطور. صافي قطعته هكا على جوج، درت فيه la sauce tomate ودرت thon. وهداك الزويته ديالو حاولت هكا نديرها فوق ال parisienne، ودرت الفرماج هذا هو اللي متوفر عندي والزيتون. المهم هاد العشية وداكشي اللي بقى ليا استعملته. صافي درتها في الفرن حتى تقرملو وتجي بنينه. بغيت نصور معكم مشكل ديال البيت نعاس هكا بالليل. هاد البولات كيعطيو واحد المناظر زوين هكا، حتى مثلا جود كان ناعس يبقاو شاعلين باش كتبقى الاضاءة عنده.